ماما. Miksi? Miksi تسدي درا؟ تسدي درا. ماما هذا شو؟ السلام عليكم. Donc هنا رانا في اقبو، exactement في سيدي رزين، ايت رزين، ايت رزين. Voilà. Donc درنا montage cabine de douche accordéon 100% PVC italien. هذا الموديل موديل يقولوا له modèle bateau. Donc هذا بعث لنا la photo، la partie اللي حيدير فيها الباب، بعث لنا في الفايبر، درنا له les، عطانا les mesures، درنا له le devis وجينا مونطينا له ان شاء الله اليوم. Voilà، وهاي تشوفوها كيف خرجت. Donc premièrement نوريكم la salle de bain تاعو كيف خدمها. Voilà، شوفوها. Donc هذه خدمها في ال gris. Donc حنا خاطينا la salle de bain، حنا خدمنا له غير la cabine و la partie اللي ديه فيها الباب دارها forme bateau، منا دار machine à laver، و toujours هو حاب باش يربح l'espace. Donc دوك تشوفوا كي تفتح الباب من بعد تشوفوا l'espace اللي يربحوا. Voilà، هاي ليك خرجت له شابه ما شاء الله. Donc le meuble تاع salle de bain دارو من ال côté اللي منا. La dalle de sol كيف كيف خدمها بال gris، gris clair و gris شوية foncé. Donc cabine bateau toujours كي تحبوا les mesures ولا تبعتوا لنا في الفايبر la photo، فوق la photo نديسينيكم كيف تاخذوا les mesures. و l'accordéon toujours c'est كيما قلنا gagner de l'espace. Donc تشوفوا كي نفتحوها تشوفوا واش تاخذ comme espace. Donc راح toujours لل côté وين كاين la machine à laver. Donc l'accès منا، donc منا ما تقدرش تدخل parce que علاه تجيني la machine à laver. Mais شوفوا l'espace اللي بقى، هذا l'espace كاع تاع l'accès. شوفوا donc منا حتى لهنايا كاع espace تاع l'accès. Voilà، ما تحكمش كاع l'espace، toujours la salle de bain بان toujours واسعة. Donc راني وريت لكم كاع l'ensemble كاع كيف جات، باش واحد كي يكون عنده la même surface ولا وما تكون عنده une idée la disposition وين يحط ال meuble تاع salle de bain ولا machine à laver. Donc الطاقة شوفوا وين دارها، دارها ال côté وين ما تجينيش الباب. Donc الباب شوفوا تبلاصات منا هنايا، donc الطاقة جابده للداخل. Toujours la partie اللي ديروا فيها الباب ما ديروش des obstacles منا ولا من ال côté اللي منا. هذه c'est 100% PVC italien. كيما قلت لكم toujours تبعتونا les dimensions ولا photo la partie اللي ديروا فيها الباب، تبعتوهم لنا في الفايبر les dimensions و l'adresse ونبعث لكم le devis. نشوفوا راي السيد واش يقول. هنا تفضل. نعم. رايك واش رايك؟ ما عندي ما نقول. عجبتك؟ Donc واش كنت تشوف في les vidéos في les photos c'est la même chose واش شفت لهنا؟ هنا خير. Voilà le rendez-vous ما طولناش عليك. لا très bien بارك الله فيك. هيا très bien، بصحتك بصحتك، الله يسلمك بارك الله فيك. امين ان شاء الله بارك الله فيك. Donc نعاودو نغلقوها تزيدو تشوفوها. كيما قلت لكم هنا رانا في اقبو اي ترزين كيندوز. Donc كيندوز la commune اي ترزين هكذا. Voilà. وكي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne يوتيوب BS PVC et décoration ولا la page فيسبوك BS PVC et décoration. ال siège تاعنا في العاشور، numéro تاعنا c'est le 07 70 03 25 21 ولا 07 70 03 25 19. السلام عليكم. السلام عليكم، مرحبا بكم. BS PVC معكم. اليوم جيناكم des produits جدد، جبنا لكم des produits جدد ان شاء الله. Les produits salle de bain c'est des produits de qualité. المنتوج هذا من الترك، donc c'est un produit turc. وكاين بزاف فيه les articles، فيه les poubelles، فيه les brosses de toilette، فيه les porte-serviettes، فيه les étagères de coin، فيه بزاف امور. Toute façon تلقاوهم في la vidéo هادي. درت لكم un diaporama وين تشوفوا à peu près les articles اللي كاين، وان شاء الله من القدام ندير لكم les articles، ندير لكم كاتالوج تاع les articles ب les désignations وب les prix تاعهم. Voilà. Donc ال siège تاعنا جاي في العاشور. Les deux numéros تاعنا c'est le 07 70 03 25 21 ولا 07 70 03 25 19. ولا حبيتو تبعتونا تراسلونا تاني ما حكمتوناش في التليفونات، donc تبعتونا في الفايبر 07 70 03 25 21. و تقدروا تجوا للعاشور لل showroom تشوفوا كاع les articles اللي كاين، les articles راهم تما، ولا تبعتونا تراسلونا كيما قلت لكم. La livraison كاين حتى les 48 ولاية، les prix tout dépend la ولاية اللي نبعتو ليها. وان شاء الله نكونوا فدناكم بهاد la vidéo، و abonnez ان شاء الله في la chaîne تاعنا يوتيوب BS PVC et décoration ولا la page فيسبوك BS PVC et décoration. وكل ما يكون جديد رانا نحطوها في اليوتيوب وفي la page. هادي مع واسمو مع les articles تاعنا نخدموهم واحد اخرين كيما les cabines de douche و les portes accordéon و les paravents. السلام عليكم.